اعطيك هديتك قبل ما اسافر. لا والله مش هون، انت اليوم بالليل بدك تسافر. لا انا اللي فزت. يلا حطيت اثنين. خلينا نجرب يلا. شو الساعة؟ لسه 9 يعني. مرحبا يا حلوين. وين؟ شو وين مسافر خلص؟ لا خليك عندنا. ليه اضل عندكم؟ صار لي شهر يا ستي. والله بنحبك زين. حبيبتي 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 مسوس سوار. جد رح نشتاق لك حمزة. لا تسافر. صار لي عندكم شهر. كم إلي؟ لا عندك بس 10 ايام وروح. طيب خلص بكفي. ليه بتسكر؟ انت؟ لا شو لا؟ ممنوع. ولا شو اعمل وين اروح؟ خليك عندنا و... حكيت لا يعني لا، رد علي. مسوس انا اصلا ساعات جبت لكم هدية. عشان انا راح اروح راح تتذكروني فيها. هدية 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 هدية. يلا اقعدوا هون. بس لمين الهدية؟ ما بعرف، فكروا فيها. لمين الهدية؟ لا احنا ما نفهم. يلا روح جيب الهدية وتعال. شو تتوقع الهدية؟ تعالوا اقعدوا على الكنبات. حمزة. Surprise. هاي هديتكم. يلا يلا نشوف الهدية الحلوة اللي جابها حمزة. يلا تعالوا نشوف. هاي أول هذا Shoes. Shoes مين؟ Shoes. افتح. لمين؟ خلينا نشوف لمين. افتح. لا إلي. هذا ال shoes لماسة. أشوف. Wow شو حلو حمزة، ذوقك حلو. أشوف. خلينا نفرجي guys، شوفوا حمزة شو جاب لها، كثير حلو. هدول لحلو. لمين؟ لا إلا الاثنين. لماسة. لا يمكن جايب لك، استني يمكن جايب لك. استني. وهاي حلق شكله هدول لسوار. شكلهم هدول لسوار. لا هدول كمان لماسة. لا أنا ماما ماما تاخذ تعالى. لا استني لسه يمكن جايب لك. ما خلصنا طلع لسه كثير في بالكيس. اشوف والله جايب حمزة. وهذا كمان لماسة. وهي كمان حلقين كبار حلوين لماسة. طب انا ولا شيء. طب ما خلصنا. لا كثير حلوين. طب كل ما نخلصه. اتفقنا؟ كبيرة استهدي شوي ماما. هذا ال shoes لماسة. Wow لماسة. ماسة حبيتيه؟ عن جد حلو كثير حلو. وهذا التريننج كمان لماسة. وين تبع سوار؟ طب انا وين؟ لا وين والله الي. انتي امبارح ما سمعتي كلام ماما، بس ماسة سمعته. انا امبارح ما خلصت الاغراض وصليت بالصبح. هذا لمين؟ صلت كمان. لماسة. صح، كيف عرفتي؟ طب لإلي انا يجي لإلي هذا لإلي. وهاي المفاجأة لماسة. لماسة. ولا يجي ضايع لإلي. ليه خايفة؟ لماسة. والله كل شيء انا ما إلي. ماسة ماسة شاركيها. ايه؟ تمزح؟ شاركيها انت لو شاركيها بألعاب. لا انت إيه، شاركيها، انت شاركيها. شوي ارجع لورا. انت امبارح سمعتي هاي. كلامي قولها. كلام بابا وكلام ماما، فانا كافأتك. انت امبارح قلت لك اسمعي كلام ماما، حكيت لك راح احكي لبابا عنك لانك كنت عامله غلط، عشان هيك ما جبت لك هديه اليوم. بكره بس انت حكيت لما لي رح أشوفك- تجيب لها. بكره انت مش بكره. لا انا بكره هون. لا مش هون. اعطيك هديتك قبل ما اسافر. لا والله مش هون، انت اليوم بالليل بدك تسافر. ليش ما سمعت كلام ماما؟ سمعت انا امبارح والله سمعت. طب انت ليه زعلانة؟ هي سوا هي ماسك اعطيك منهم عادي. لا ما بتعطي. يلا ماسة تعالي شوفي ماسة ما اشتريت. انا عرفت. ماسة شوفي ما اشتريت انت. شو بعدين بتوشوشيني؟ بس بعدين بتوشوشيني. يلا بدي اشوف انه ما اشترك. سوار بتحكي انه انت ما بتعطيها اشي، قال ما بتعطيها اشي من هدول. لا بس احكي لك. لا تعالي شو شوي guys؟ ماسة. روحي يلا شاركي ماسة. اختك، شاركي اختك ماسة، شاركي اختك. اشوف هي بتحكي انه ماسة انه انا بعرف ماسة مش حتعطيني اشي. رح تشاركيها صح؟ يلا اعطي اختك، شو بدك تعطي اختك من اغراضك؟ ايش حابة تعطي سوار؟ يلا اعطيها انت هدية، نشوفك بتشاركي اختك ولا لا من هداياكي. طلعت غمس. شو حابة تعطيها؟ خذي من اختك. خدي حلق من ماسة. هي بتشاركي، كيف تحكي ما بتشاركي؟ يلا اعطيها لعبة. اي لعبة؟ شطورة. يلا قومي قومي اعطي اختك، شوفي انها بتشاركك. شفتي ما احلاها ماسة؟ كثير. الله يرضى عليهم بناتي الحلوات، يسعدهم. بس شفتي انها اختك الصغيرة بتحبك كثير وبترد؟ تمزح وبمزح عليك. لا، لا، لا. عم بمزح. كثير حلوة لعبتكم. لا ما بمزحوا، مين حكى لك؟ هدول بس في اشي طيب يلا يطلعوا. لا مخبين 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 اشي. لا مو مخبيين. بلا مخبين. مين قال لك انت؟ انا اتوقع مخبين. انا مش مخبيين اكيد. انا مخبين. مخبيين. شو؟ سندس. نعم. بلا شفتي ايوه. هاي اغراض سوار، عملنا فيكي مقلب. كيف انا بدي اجيب ماسة وما اجيب؟ عملناكي مقلب الاستفزاز. انه ماسة بترد اكثر منك، لازم تصير تردي اكثر. بس انا مستحيل ما اجيب لك. حبيبتنا سوار. يلا نشوف هدية. سوار. خذي هديتك على جنب، يلا. خذي اغراضك. هدول الكم ميكس الحلا. هذا البوت كمان لا إلي. سوار. واو هذا وهذا للسوار. انت طلعت شو؟ وهذا لسوار. طلعت شو؟ عادي. انت عندك لعبتين، هي عندها 3 shoes عادي، هي عندها لعبة واحدة. هي لعبة واحدة. هاي اللعبة نفس ماسة. نفس ماسة. وهاي كمان الترننج زي ماسة زي بس ماسة. لون blue. انتوا التنتين نفس الهدايا. مبسوطين سواري وماسة؟ حبيت هديتك. والحلق، وهذا الحلق sharing لكم الاثنين. شو هذا ماما الحلق؟ لا لا بطاطا. هذا بطاطا. حلو. وهذا كان. ليش انت بتعيطي؟ ماما ما عجبني تعيطي هذا. بسرعة. انا عجبني هذا. انت كبيرة صح؟ كبيرة وشطورة سوار. ماما انا عجبني هذول. هذا هو. صح؟ هذا احسن. ماسة ذكية فهمت علينا انه احنا قاعدين بنمزح على سوار. شطورة ماسة. قضيتها طول الفيديو انتوا بتمزحوا بتمزحوا. عم بغمز. غمزت عجب التغميس. كيف ال shoes؟ حلو بس شوي منها. شوي كبير؟ ماما ابعدي ابعدي عن عبد الملك عشان الصابون بلاش يجي في تمه.